ينظر الإنسان إلى طعامه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم أعزائي المشاهدين في هذا الفيديو الجديد. في هذا الفيديو إن شاء الله سنعلمكم على وصفات طبيعية كثيرة للنزلة المعوية أو ما تسمى النزلة الشعبية. إخواني، أول وصفة هي يخلط نقوم بعمل خليط ساخن من بذر الكتان فوق الصدر، يتم وضعه فوق الصدر، ونقوم بتغييرها كلما بردت هذه الخليط، ونحرص جيدا على عدم التعرض الصدر على الهواء أو التيارات مطلقا. أما الوصفة الثانية فنقوم بعمل خليط من بذر الكتان والزعتر والشمر بمقادير متساوية. إذا نأخذ خليط بذر الكتان والزعتر والشمر، إذا كنا نعمل مقادير متساوية أي معلقتان من كل نوع متساوية، ويؤخذ ملعقة على كوب ماء ويغلى ويصفى ويشرب 4 مرات. بعد أن نعمل الخليط ونضعه في وعاء، نقوم بأخذ ملعقة واحدة على كوب ماء ويغلى ويصفى ويشرب 4 مرات يوميا. الطريقة الثالثة يؤخذ تمر وتين وزبيب وعناب بمقادير متساوية ويغلى في ماء غليا جيدا، ثم يضرب في الخلاط ويشرب من هذا الخليط 3 أو 4 مرات في اليوم. هذه 3 وصفات إخواني مجربة على الأكيد للنزلة المعوية. أتمنى أن تكونوا استفدتم. لا تنسوا الاشتراك وعمل لايك لهذا الفيديو، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.